السلام عليكم. في المحاضرة دي إن شاء الله هنتكلم عن الإلكتروفوريسيس وبعد كده هنتكلم عن ال DNA sequencing. طيب هنبدأ بالإلكتروفوريسيس لأن هي واحدة من الميثودز اللي بنعمل بيها analysis للفراجمنتس اللي بيحصل ليها sequencing، فمحتاجين الإلكتروفوريسيس عشان نعمل analysis للفراجمنتس of DNA after sequencing. طيب في البداية محتاجين نعرف يعني شنو electrophoresis or gel electrophoresis. It's a technique commonly used in the lab to separate charged molecules like DNA according to size. طيب بيكون عندنا الجهاز اللي هو اسمه الإلكتروفوريسيس زي ما شايفين في الصورة هنا. أول حاجة بنحضر الجل اللي هو لونه بالرمادي ده. الجل بيكون في liquid form أول ما نحضره، بعد كده بنسيبه لحد ما بنسيبه to solidify أو to become in a gel form. بعد كده بنيجي نثبته في الجهاز، والجهاز بيكون بيحتوي على 2 electrode negative و positive، وال 2 electrodes بيكونوا متصلين ب power supply. طيب بعد كده بيكون عندنا بفر بنضيفه كمان للجهاز، والبفر ده مهمته it acts as a conductor for the electric current. طيب بعد كده بنجي للسامبل. وين بنضيف السامبل؟ بنضيف السامبل في sample well اللي هي دي اللي هي sample well، والسامبل هنا ظاهر عندنا باللون الأصفر. طيب بعد كده عملية السيبريشن كيف بتتم؟ هي قلنا it's a technique used to separate charged molecules like DNA according to size. فالسامبل اللي احنا بنضيفه زي ما قلنا بيكون لونه زي ما شايفين هنا لونه بالأصفر، بيكون بيحتوي على many DNA fragments in different sizes. طيب بعد ما نضيف السامبل للجهاز بنشغل الكرنت، بعد كده بتبدأ الفراجمنتس to move down from negative to positive، لأنه ال DNA هو negatively charged، حيتحرك نحو البوزيتيف electrode because of the electric current. فحيتحرك الفراجمنتس هتتحرك من فوق لتحت according to their size. يعني الفراجمنتس الصغيرة بتمشي أسرع. ليه؟ لأنه الجل فيه فتحات هي بتكون نفس الحجم، يعني بيكون فيه فراغات نفس الحجم، فالفراغات دي بتمرر ال small fragments faster than the large fragments. بعد كده بعد ما يوصلوا الفراجمنتس نشوف بتكون ظاهرة الفراجمنتس زي ما شايفين هنا، لأنها بتكون بتحتوي أو مخلوطة بصبغ صبغة معينة، فالصبغة دي بتخلينا نشوف الموفمنت أو حركة الفراجمنتس في الجل. طيب بعد كده أول ما نتأكد إنه كل الفراجمنتس حصل لها سيبريشن بنوقف الجهاز وبنمشي نعمل أناليسيس للريزلت. هنشوف كيف في التفصيل كيف ممكن يحصل الكلام ده. طيب زي ما قلنا هي technique commonly used to separate charged molecules according to their size. بنستخدم فيها electric current that will pass across the gel to facilitate the separation or the movement of the DNA fragments from the negative electrode towards the positive electrodes. This movement is called migration. يعني لما نقول movement of
fragments. المصطلح ده دايما يطلق عليه migration. in this case لما احنا بنتكلم عن ال DNA، لأن هي قلنا negative molecules will move from the negative side to the positive side of the gel. The gel consists of permeable matrix a bit like a sieve، يعني حاجة زي المصفى كده، زي ما قلنا فيها فراغات بتمر لنا fragments through which the permeable matrix through which the molecules can travel when an electric current is passed across it. ليه هي بتتحرك؟ لأن هي charge molecules زي ما قلنا. فلو أول ما نعمل apply electrical current فهي بتتحرك بتتحرك وبتنفصل، والغرض separation. زي ما قلنا smaller molecules migrate through the gel more quickly than the large molecules. طيب gel electrophoresis and DNA. طيب electrophoresis enables to distinguish DNA fragments of different lengths. طيب السايز هنا بالنسبة للدي ان اي بيكون على شكل اختلاف في الطول، يعني الفراجمنتس بتكون أطوالها مختلفة. هنعرف بعدين لما ندخل في محاضرة ال DNA sequencing، هنعرف أو لما نتكلم عن ال DNA sequencing هنعرف ليه الفراجمنتس بتكون في أطوال مختلفة أو مقاسات مختلفة. طيب قلنا ال DNA هو negatively charged، therefore when the electric current applied to the gel, the DNA will migrate towards the positive charge electrode. قلنا shorter strands move quicker or more quickly than the longer strands. قبل قلنا لما نشغل الجهاز بنقدر نتابع المigration of the fragments throughout the gel. كيف بنقدر نشوفه؟ لأنه بنستخدم dyes fluorescent or radioactive dyes. Enables the DNA on the gel to be seen, appears as band زي ما شفنا في الصورة قبل، بيصير على شكل band. ليه؟ لأنهم يكونوا مخلوطين بالدايز أو الصبغات. بعد كده بيكون عندنا ماركر. ماركر يعني شنو ماركر؟ ماركر is a sample of DNA with known fragments length. احنا عارفين انه فيه هو الماركر نفسه بيكون بيحتوي على fragments of DNA بمقاسات مختلفة، لكنها نون المقاسات نحنا عارفينها. هنشوف بعدين كيف بشكل الماركر بيكون وفايدته شنو. فايدته انه بعد ما يحصل السيبريشن بنعمل compare للسامبل فراجمنتس اللي حصل لها سيبريشن مع الماركر فراجمنتس اللي هي نحن اوريدي عارفين السايز بتاع. فحينعمل ماتشنج ونعمل compare، ومنها بنقدر نحدد او نحسب اللينكس of fragments of the sample. هنشوف بعدين كيف ممكن يحصل الكلام ده. طيب how the gel electrophoresis is carried out. أول حاجة عندنا الخطوة الأولى preparation of the gel. زي ما قلنا الجل بيكون in powder form، بنحضره، بعد كده بيبقى في liquid form، بعد كده بنسيبه لحد ما يتحول لجل فورم، بعد كده بنثبته في الجهاز. The most common gel is agarose gel. is used for the gel electrophoresis of the DNA. The concentration of the agarose gel, this depends on the size of the DNA fragments.
يعني نحن بنحضر الأجر solution، ال concentration of the solution بنحسبه أو بنحدده على حسب size of the sample fragments. يعني زي احنا already عندنا الرينج، عارفين إنه السامبل بيحتوي على fragments الرينج بتاعه for example من 1 ل 10. ففي الحالة دي يعني تعتبر مثلا small، فبيكون الأجروس solution must be more concentrated عشان تكون الفراغات صغيرة، أو الفتحات اللي في الجل تكون صغيرة. كل ما يكون concentrated كل ما الفتحات بتكون أصغر عشان يكون more accurate لحساب الفراجمنتس الصغيرة. أما إذا كان نحن عارفين إنه الفراجمنتس هي كبيرة large in size، ففي الحالة دي بيكون الأجروس solution بيكون less concentrated عشان تكون الفراغات أو الفتحات داخل الجل تكون أكبر عشان تقدر الفراجمنتس الكبيرة تمر منها. طيب زي ما قلنا the higher the agarose concentration the denser. So smaller fragments separate on higher concentration and larger fragments require a lower concentration. To make the gel, agarose powder is mixed with an electrophoresis buffer. يعني بنخلط الأجروس باودر مع electrophoresis buffer heat until the powder is melted، لحد ما نتأكد كل الأجروس powder dissolved in the buffer. Then poured into a gel casting tray. بيكون ما أعرف بالعربي تسمى شنو، لكن هي وعاء كده بنكب فيه الجل عشان يشكل لنا الجل بشكل معين عشان نقدر نثبته في الجهاز. وفي حاجة تسمى كومب قبل ما الجل يتكون بنثبتها في الجزء الأعلى من الجل عشان تشكل لنا الفتحات بتاع اللي احنا هنضيف فيها بعدين السامبلز اللي هي تسمى wells. So the comb is placed at one end to make wells. الويلز دي محتاج لها زي ما قلنا قبل عشان نضيف فيها السامبلز. طيب بعد كده we place the gel into electrophoresis tank and the electrophoresis buffer will be poured into the tank. زي ما قلنا بنثبت الجل after the gel solidify or convert it into gel form. بنضيف بنثبته في الجهاز، بعد كده بنضيف البفر. قلنا البفر act as a conductor for the electric current. كيف بنحضر ال DNA sample نفسه للإلكتروفوريسيس؟ A dye is added to the sample. زي ما قلنا بنضيف الصبغة للسامبلز to increase the viscosity. أول حاجة عشان تزيد ال viscosity to prevent it from floating. And also during the migration the samples or the bands or the fragments of the DNA can be seen. يعني الداي لها استخدامين. أول حاجة عشان تزيد ال viscosity of the sample عشان السامبل نضمن إنه السامبل do not float، لأنه إذا float إذا طفى للسطح معناتها ما حيحصل له migration للأسفل. فإحنا عايزين نتأكد، فلازم يكون more viscous to prevent the floating of the sample. والحاجة الثانية محتاجين للداي زي ما قلنا عشان to see or to visualize the migration. طيب بالنسبة للماركر اللي قبل تكلمنا عنه قلنا هو بيكون محتوي على DNA fragments with known lengths. عارفين اللينكس بتاع
ف the marker will be loaded into the first well. هنشوف بعد شوية الويل الأولى هي واحدة اللي احنا هنضيف فيها الماركر. بعد كده samples will be added to the rest of the wells. إذا ضفنا الماركر في الويل الأولى بعد كده samples will be added to the rest of the wells. And we have to make sure the orientation of the gel and the positive and negative electrodes is correct. لازم نتأكد إنه الويل اللي هي المكان اللي بتضيف فيه السامبلز بتكون في جهة النيجاتيف الكترون زي ما قلنا في حالة الدي ان اي سامبل، لأنه الدي ان اي is a negative molecules. ففي الحالة دي لازم نضيف السامبل في جهة النيجاتيف الكترون ويكون المigration towards the positive electron. Separation of the fragment. Electric current will be turned on. Then we will monitor the migration. زي ما قلنا بنكون شايفين البانds moving or migrating down. Then the current will be left on until the fragment move far enough to ensure the separation. السيستم بيكون شكله كده overall system زي ما قلنا الجل ده هو الجل ودي الويلز. الويلز بتكون في ناحية النيجاتيف الكترود زي ما قلنا، وهنا بوزيتيف الكترود، وده التانك فيه البفر سوليوشن، وده بيكون الدايركشن اوف موفمنت او الدايركشن اوف مايجريشن. طيب visualizing the results. بعد ما تخلص أو بعد ما نتأكد إنه كل البانds separated and migrated almost to the end of the gel، بعد كده بنوقف electric current will be turned off and the gel will be removed from the electrophoresis tank. الخطوة اللي بعدها the gel will be stained with another dye غير الأولى دي which will bind to the DNA, specifically will bind to the DNA, and then the gel will be placed on ultraviolet transilluminator to see the band under the ultraviolet light. طيب كده بيكون شكلها، يعني ده الجل بيكون شكله كده بعد ما نطلعه من الجهاز. قبل ما نوصل للنتيجة دي المفروض نعمل staining step زي ما قلنا بالفلوريسنت dye which is specifically bind to DNA. يعني لو في أي contamination في أي حاجة ما بتظهر. ليه؟ لأنه الداي specifically bind to the DNA. طيب ده هنا الماركر اللي قبل اتكلمنا عنه، دي هي الفيرست well اللي بنضيف فيها الماركر، ده the remaining wells بنضيف فيهم السامبلز. طيب الماركر الستراند الكبيرة بتكون فوق هنا، طوله بكون أو إذا كان molecular weight أو طول بيكون واضح هنا. الماركر ده غالبا بيكون جاهز، يعني ناس بتشتريه وكل المعلومات دي بتكون إنه الطول كده بيكون موجود في المانيوال اللي بيجي مع الماركر أو الانستراكشنز اللي بتتوفر مع الماركر. فأنت بس كل اللي عليك تضيفه في الويل الأولى، بعد كده بيحصل له سيبريشن عادي زيه زي السامبلز، بعد كده بتعمل ماتشنج. يعني الستراند دي من السامبل دي زي ما قلنا هنا فقط في الويل الأولى بنضيف الماركر، في الويل الثانية بنضيف السامبل. فمعناته إنه دي هي تبع السامبل. كيف هنعرف السايز بتاعها؟ هنعمل ماتشنج هنا، معناته هي السايز بتاعها 1000. لما نجي لدي هنعمل لها ماتشنج مع المقابلة ليها، معناته السايز بتاعها 800 وهكذا. زي ما قلنا الفراغمنتس الكبيرة بيحصل لها سيبريشن أبطأ، يعني آخر واحدة دي هي أصغر واحدة هتكون والسايز بتاعها 100. كده
عرفنا يعني شنو الكتروفوريسيس واستخدامها واستعمالاتها شنو. بعد كده هندخل في محاضرة أو نمشي لمحاضرة ال DNA sequencing. سكت تسجيل. طيب شغال. طيب نجي لل DNA sequencing. يعني شنو DNA sequencing؟ DNA sequencing the process by which we determining the order of nucleotides within DNA strand is called DNA sequencing. طيب ليه نحن بنعمل DNA sequencing؟ لأنه كل genetic information for the growth and development of an organism is encoded in the DNA. Therefore, to study the genome or to understand all the biological processes of that organism, we need to understand or to identify the order of the nucleotide within its genome or its DNA. فعشان كده احنا محتاجين نعمل sequencing. يعني شنو sequencing؟ اللي هو نعرف بعد التي جاي شنو، بعد السي جاي شنو، وهكذا. يعني الاوردر، الترتيب بتاع البيسز في ال DNA strand. في methods تستخدم في ال DNA sequencing. في 4 classes or 3 classes of methods. الميثودز الأولى هي البيزك methods، دي هي أقدم methods استخدمت في for DNA sequencing. أول واحدة Sanger or chain terminator method، سميت after the scientist who developed this method called Sanger. بعد كده الميثود الثانية هي Maxam and Gilbert methods or also called chemical terminations. كمان سميت after the 2 scientists that developed this method. لكن البيزك methods or conventional methods of DNA sequencing اللي هي Sanger و Maxam and Gilbert methods مشكلتهم إن هما they're too expensive. يعني لحساب جينوم واحد to sequence single human genome, it may cost millions of dollars. And a very complicated process. They're accurate processes, but very complicated, require many ingredients and many steps, so it's not cost effective methods. فعشان كده العلماء حاولوا يتوصلوا لميثودز أقل تكلفة وأسرع، اللي هي من أجل الكلاس الثاني اللي هي advanced method زي الشوت جان sequencing. طيب شوت جان sequencing هي بتختصر لنا خطوات من البيزك ميثودز. هي مبنية على نفس البرنسبلز أو نفس الفاندمنتالز of the basic methods، لكن بتختصر لنا خطوات. بعدين حتشوف يعني شنو حديته خطوات بتختصر لنا، بس في الأخير هي more advanced, faster and cheaper، لكن عندها مشاكل وعيوب. فعشان كده جات بعدها next generation methods اللي هي عندنا فيها 454 biosequencing method, ion torrent method, solid method and Illumina methods. هنتكلم عنهم بعدين بالتفصيل. طيب زي ما قلنا البيزك methods هي the first methods that being used for DNA sequencing, and they also consider as the basic for all the methods coming after. إذا كانت advanced ولا next generation كلهم مبنيين على البيزك method. principles هي
كلها مبنية على البيزك ميثودز، بعد كده بس طوروهم. طيب نبدأ بالسانجرز or chain terminator methods. عشان الأمور شوية معقدة فنشوف فيديو أول يوضح لنا الحكاية أحسن.
طيب زي ما قلنا البيزكس لكل الميثودز اللي هي used for DNA sequencing تتبني على التو methods اللي هما سانجر و ماكسونج and Gilbert methods اللي هي chain terminator و chemical termination methods. فأنا أنصح إن الناس تركز في الفيديو الفات ده يعني أول حاجة تتأكدوا إنكم فهمتوا الحاصل فيه. بعد كده تواصلوا المحاضرة، يعني الزول اللي ما فهم يرجع ويعيد الفيديو مرة ومرتين وثلاثة لحد ما يفهم الحاصل فيه شنو، لأنه إذا تفهم باقي المحاضرة بتتفهم سهل جدا. طيب زي ما شفنا في الفيديو السانجر or chain termination sequencing هي بتعتمد على termination of the growing chains عن طريق الداي deoxy nucleotides. يعني بيكون في terminators bases بتضاف مع الفري bases لما نيجي الانزيم to build the new strand. أول ما الاقي terminator بيقف وبيبدأ من الأول. علشان كده قبل زي ما قلنا السامبلز اللي بنعمل لها analysis بالإلكتروفوريسيس بيكون DNA fragments in different sizes or lengths. ليه؟ لأنه هي randomly بتضاف البيزيس مع الترمينيترز. فالإنزيم أول ما نلاقي ترمينيتر بيقف، بعد كده بيبدأ يواصل تاني يكون نيو ستراند. فعشان كده بيكون اللينكس بتاعه مختلف. طيب محتاجين ل PCR ابتداء عشان نعمل amplification لل DNA samples عشان to sequence them. chain terminator sequencing method تعتبر modified DNA replication reaction. ليه؟ زي ما قلنا عشان بنعمل termination ل growing chains، يعني ما بنخليها تواصل. في DNA replication الانزيم بيبدأ من البداية بيعمل replicate لكل الستراند، لكن هنا بنعمل له termination في النص وبنخليه يبدأ من الأول تاني. دي النورمال ستراند كيف بيحصل الربط بين اللي هي كل ستراند بترتبط الاند اوف ستراند او مع كل بيز بيرتبط ال OH مع الفوسفات بوزيتيف مع النيجاتيف. لكن هنا ما بكون في ال OH في الترمينيتر، ما بكون في ال OH. عشان كده البيز الترمينيتر بيز ما بكون عنده ال OH دي، عشان كده ما ممكن يرتبط مع البيز اللي جاي. عشان يرتبط مع البيز اللي جاي محتاج لل OH. البيز اللي جاي بيكون عنده الفوسفات مرتبط لنا مع ال OH مع البيز اللي اوريدي موجود. فالترمينيتر بيكون فاقد ال OH، فعشان كده ما في بيز بيقدر يرتبط تاني. فعشان كده الانزيم بيوقف هنا وبيبدأ في ستراند جديدة. طيب بالنسبة للسانجر سيكونس محتاجين لشنو؟ قلنا محتاجين ل enough quantity of DNA. ممكن نستخدم ال PCR عشان نوصل للكمية اللي احنا عايزينها. وبعد كده بنقسم ال DNA into 4 different tubes. ليه 4 different tubes؟ لأنه الترمينيترز بيكون 4 أنواع: ترمينيتر لل A، ترمينيتر لل T، ترمينيتر لل C، ترمينيتر لل G. هنشوف كيف مع شوية. طيب بعد كده محتاجين reagents for the PCR reactions اللي هي قلنا البرايمر تكلمنا عنه قبل كده، والتاج بوليمريز تكلمنا عنه برضو في المحاضرة بتاعت ال DNA modifying enzymes وتكلمنا عنه في المحاضرة تكلمنا فيها عن ال PCR كمان. محتاجين للتمبلت اللي هي هنبدأ اللي هو أول هنعمل لها هي sequencing. ومحتاجين ل normal or free nucleotides bases. في نفس الوقت محتاجين لل deoxynucleotide اللي هي الترمينيترز. كمان محتاجين قلنا ترمينيتر لل A، ترمينيتر لل G، ترمينيتر لل C، ترمينيتر لل T. تمام. بعد كده بعد ما نضيف كل الرياجنس دي بنشغل ال PCR، وبعد ما نوصل تتكون لنا الفراجمنتس اللي احنا عايزينها اللي هي كل فراجمنتس بيكون طولة مختلف عن التاني.
بناخدها وبنمشي بنعمل لها analysis بالجل electrophoresis وبعد كده analyze the result. هنا البرايمر قلنا دايما البرايمر هو بيكون act as a starter، بيبدأ منه الانزيم. عندنا التمبلت ستراند وهنا السيكونس اللي احنا عايزين نعمل لها determination. زي ما قلنا الترمينيترز اللي هي الديدوكسي nucleotides بتضاف are added separated to each of the 4 tubes. ليه 4 tubes؟ زي ما قلنا ان هم 4 types of terminators لكل base A T G and C. طيب كل الكلام ده احنا قلناه وذكرناه ومعاد ما في حاجة هنا نقولها غير نجي هنا عشان نوضح العملية كيف بتحصل. نفترض هنا انه دي تيوب رقم 1 ودي رقم 2 ودي رقم 3 ودي رقم 4. فلما نضيف الترمينيتر اول ما يجي النظام يشتغل، اذا افترضنا انه هي دي السيكونس اللي عايز هو يحسبها اللي هي الاولى. فهنا في تي من الترمينيتر احنا ضايفينه هنا للتي. اول ما الاقي تي بجيف، بعد كده بيبدأ يواصل في السيكونس تاني لما نلاقي تي بجيف وهكذا. بالنسبة للA السيكونس هي نفسها، إذا شايفين هي السيكونس هي نفسها. لما نضيف التيوب التاني ترمينيتر للA أول ما نلاقي A حيجيف، تاني هنا حيلقى A حيجيف وهكذا. فإذا هي نفس السيكونس اللي احنا مستخدمينها، فبالنسبة للتيوب الأولى حيكون عندنا 2 ستراند، وفي التيوب التاني حيكون عندنا 1 2 3 4، وهنا في الجي حيكون عندنا 2، وهنا حيكون عندنا 3 للسي. تمام. بعد كل تيوب هنعمل لها analyze by the gel electrophoresis individually أو separately. يعني كل تيوب هنعمل لها analysis بالجل electrophoresis separately. بعد كده بنجي نعمل compare the result عشان نقدر نحسب السيكونس. منها بنحسب السيكونس of the DNA strand. دي الميثود الأولى اللي احنا قلنا عليها اسمها chain termination method. الميثود الثانية اللي هي الماكسيم and جيلبرت method اللي هي chemical termination. طيب كمان نشوف فيديو عشان يوضح لنا الفهم. طيب في الميثود دي محتاجين أول خطوات. الخطوة الأولى هي DNA preparation. الخطوة الثانية chemical treatment. chemical treatment act as terminator instead of the terminators we add as deoxy nucleotides in the previous method. يعني في الحالة دي chemical treatment هم act as terminators أو بيأدوا وظيفة الترمينيترز بخلاف الميثود الفاتت. بعد كده بيكون في الالكتروفوريسيس، بعد كده بيكون في الأوتو راديوغرافي. ده بيساعدنا عشان نعمل analyze للريزولت.
زي ما شفنا هي تقريبا نفس الكونسبت بس التكنيك مختلف. زي ما قلنا هي بتعتمد على chemical modification of the DNA and subsequent cleavage of the DNA backbone at the site adjacent to the modified nucleotide. احنا بنعمل modification للنيوكليوتايد، بعد كده الكليفج بيحصل next to the modified nucleotide. احنا بنحدد المكان اللي بيحصل فيه الكليفج. طيب محتاج لشنو؟ labeled or the process كيف بتحصل؟ نعمل labeling لل DNA strand زي ما قلنا بالradioactive labeling. بعد كده بنقسم ال DNA sample into 4 tubes، بنضيف reagents، cleavage reaction، gel electrophoresis، auto radiography، و analysis للresult أو حساب السيكونس. أعتقد كل الكلام ده زي ما شايفين إضافة ال polynucleotide kinase radioactive اللي زي ما قلنا يسمى اللي هو الراديوactive يسمى gamma 32B، بنضيفه at the 5' end of the DNA strand. طيب وقلنا بالنسبة للchemical modification الدايميثايل سلفيت والأتاك الجي، لما يكون مع الفورميك أسيد والأتاك A and G، والبيبريدين بنضيف عشان الكليفج يحصل. بالنسبة للهيدرازين والأتاك السي and T، ومع الصوديوم كلورايد والأتاك only C، والبيبريدين for the cleavage process or step. طيب في الأخير عندنا 4 tubes، كل tube يكون تحتوي على different size of DNA fragments. Run electrophoresis and we'll get the sequence for the DNA strand. طيب زي ما قلنا الميثودز دي هي very expensive and takes long time to sequence a single human genome or DNA strand. كمان في حالة mammalian genomes which is large and complex in structure and large in size, also it will be difficult to use these basic methods. عشان كده العلماء توصلوا ل cheaper way of sequencing the large genomes باستخدام الكمبيوتر programs and shotgun sequencing. كيف shotgun ده هو randomly break the DNA strand into lots of small pieces. يعني بيختصر لنا عملية الفراغمنتيشن باختصار. يعني من هنا هو بيختصر لنا خطوات كثيرة جدا. يعني احنا بالجن بنعمل break down لل DNA strand into small pieces. كمان بتكون السايز مختلف نفس الحكاية. طيب the sequence fragments are then assembled together by computer programs that find where fragments overlap. يعني عشان يحسب لنا السيكونسينج بندخل الفراجمنتس الداتا اللي احنا بنعمل لها كولكت بندخلها في الكمبيوتر. بيكون في نفس الحكاية في الكتروفوريسيس وكده، لكن الريزلت او الاوتكم من عملية السيكونسينج بيكون الداتا بندخلها للكمبيوتر لسوفت وير بيحسب لنا السيكونس. كيف بيحسب لنا السيكونس؟ هي العملية كلها شبيهة it's a bit like shredding multiple copies of a book.
mixing up all the fragments, then resembling the original text by finding fragments with text that overlap and pieces the book back together again. كأنك افترض انك قطعت صفحات من الكتاب ولخبطتهم مع بعض. عشان تجي تقدر ترتبهم انت محتاج تجي تعمل ماتشنج الكلام، الجمل، وين بتنقطع وين بتتواصل وهكذا. فالسوفت وير بيشتغل نفس الشغلة دي، انه لما نحن نقطع الستراند لسمول بيسز وندخل ونعمل انالايز للستراند بالالكتروفوريسيس والريزلت والبناء اللي نحصل لها والداتا اللي نحصل عليها من الالكتروفوريسيس ندخلها في السوفت وير بيحسب لنا، بيشوف المناطق اللي حاصل فيها اوفرلاب ومنها بيقدر يحسب لنا السيكونسينج. فهنا زي ما قلنا هي more advanced الجن shotgun sequencing method، هي more advanced quicker or faster and cheaper لأنها بتختصر لنا خطوات اللي هي الفراجمنتيشن الأولى دي بتختصر لنا، ولكن عندها disadvantage. فعشان كده وجدت next generation sequencing. Next generation sequencing use different approach for DNA sequencing but also cut the time and cost. هي more accurate. For all methods under the next generation sequencing require these steps. First, library preparation. Second, amplification. Third, sequencing. طيب library preparation يعني شنو library preparation؟ هي creation of a small strand، نفس الحكاية. وفي النهاية fragmentation of the DNA by enzymes or by sonication. يعني معظم الميثودز دي بيستخدموا two methods for fragmentation: enzymes or sonication. بعد كده بيكون بيحصل الفراجمنتس دي بيحصل لها لينك مع الادابترز عن طريق اللايجيز انزيم. الادابترز فائدتها انها it will help binding the bases to the complementary strand. يعني بتشتغل شغلها شبيه لشغل البرايمر هي الادابتر. طيب عادة الادابتر بيكون عندها sticky and blunt end، يعني هي small pieces of DNA synthesize a DNA بنحضرها في اللاب، بيكون عندها side sticky و side blunt، هنشوف بعد شوي كيف. المشكلة إنه البلوند سايز عادة البلوند سايز هو بيرتبط مع ال DNA strand، لكن المشكلة إنه sometimes two fragments يعني بعد ما نعمل cutting إنه two fragments بسبب إنه كل واحدة بيكون في واحدة فيها sticky و بلوند مرات بيرتبطوا مع بعض بيكونوا لنا dimer formation of the two fragments. يعني نحن عايزين نعمل fragmentation للدي ان اي، فمرات بيبدو الفراجمنتس يرتبطوا تاني مع بعض بسبب الشكل or the shape of the adapter، لأنه زي ما قلنا عنده one end is sticky and the other end is blunt. طيب كيف حتتحل المشكلة دي؟ by removing the phosphate from the sticky end creating OH at the 5' end. Then ligase will be unable to form the bridge. نشوف الصورة هنا. عندنا ال DNA احنا عايزين نعمل له sequencing، بنعمل له digestion بالإنزيم or بالsonication ل small strand. زي ما قلنا ده هو الأدابتر،
تمام. عادة الأدابتر بيجي بيرتبط لنا بالبلونت إند مع ال DNA fragment كده، ودي بتكون fragment الأولى، بتكون شكلها كده. عادة المفروض يكون الفراجمنت شكلها كده، لكن المشكلة إنه sometimes two fragment will be joined together. ليه؟ لأنه في one end فيها فوسفات والتاني فيها OH، فبيجي بيرتبطوا لنا مع بعض بيكونوا لنا الدايمر، fragment دايمر. ودي حاجة احنا ما عايزينها زي ما قلنا، لأنه احنا عايزين الفراجمنت يكونوا small size. فعشان كده بنعمل شنو؟ بناخد الفوسفات من السايد الستيكي سايد عشان ما يقدر يرتبط بال another sticky side. ففي الحالة دي there will be no dimerization. طيب المرحلة الثانية اللي هي الامبليفيكيشن. هنا الخطوة الأولى هي library preparation في كل ال next generation methods هم نفسهم. بعد كده يكون في مرحلة ثانية اللي هي الامبليفيكيشن. ليه بنعمل امبليفيكيشن؟ لأنه ال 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 the signal from the sequencer is strong enough to be detected accurately. يعني نحن نعمل amplification عشان تكون السيجنال strong to be detected، عشان كل ما يكون عدد الفراجمنتس كبير كل ما يكون السيجنال أقوى وسهلة إنها to be detected. الامبليفيكيشن ممكن يكون عن طريق الانزيمز، لكن الانزيمز not accurate، وممكن تعمل لنا amplification ل certain strand within the library other than the amplifying all the strands. عشان كده عادة بيستخدموا ال PCR for amplification. It's more practical. كيف تجي مرحلة السيكونسينج بعد library preparation والamplification؟ library preparation قلنا the fragmentation of DNA. بعد كده amplification نزيد عدد الفراجمنت عشان تكون السيجنال بعدين قوية to be detected. بعد كده نجي للسيكونسينج. كل ميثود عندها طريقة معينة للسيكونسينج هنشوفها بعدين. نبدأ بال 454 بايرو سيكونسينج. 454 دي جاية من اسم الشركة اللي هي عملت ديفلوبمنت للميثود دي. طيب sequencing by synthesis. So this method based on sequencing by synthesis. كيف بيحصل الكلام ده؟ إنه during the addition of bases the system or this method is based on the detection of the release of pyrophosphate when nucleotides are added to the DNA chain. يعني في عملية addition of the nucleotide to the DNA chain بيحصل release ل pyrophosphate. الميثود دي بتعتمد على detection of the pyrophosphate concentration. كيف؟ عندنا template strand بنضيف النيوكليوتايدز زي ما قلنا عشان نعمل نحسب أو نقدر نعمل sequencing لل DNA. لما نضيف لما يحصل ربط للنيوكليوتايدز أو البيزز to the complementary strand it will release the pyrophosphate. Then the pyrophosphate will convert luciferin into oxyluciferin and produce light. Then the intensity of light will be recorded or read. How the process will occur again? The presence of ATP, sulfurylase, and adenosine. In the presence of ATP and adenosine, the pyrophosphate is converted into ATP. The ATP molecule
then will facilitate the conversion of luciferin to oxyluciferin and produce light that can be detected with camera. So relative intensity of light is proportional to the amount of base added. Means the peak of twice the intensity indicates that two identical bases have been added in the strand. المعنى إنه كل base لما نحصل له addition there will be certain amount of light will be detected. فإذا كان intensity of light دي double معناتها twice the amount is two bases added وهكذا. طيب فمنها كل ما نعمل record للintensity of light and related to each base بعد كده بنقدر منها نحسب السيكونس. نجي للميثود الثاني اللي هي الايون تورنت ميثود. هي تعتبر كمان sequencing by synthesis لكن الفرق بينها وبين الميثود الفاتت انه دي بتعمل detect للهيدروجين ions produced during DNA polymerization. الفرق انه زي ما قلنا لما النيوكليوتايدز تضاف للتمبلت ستراند بيحصل ريليز للهيدروجين وهنا بيحصل detect للهيدروجين that released during the DNA strand polymerization. نفس الحكاية the intensity or multiple addition of the same nucleotide gives more intense signal. هي بتتحسب ب pH sensor. تمام بيحصل change في pH كل ما يحصل release للهيدروجين بيحصل change في pH. فكل ما تكون more hydrogen ions released بيكون السيجنال more intense فعشان كده بتتحسب and also will be related or correlated to the to particular nucleotide or base. According to that the DNA will be sequenced. الادفانتج of this method انه ما بنستخدم فيها fluorescence ولا بنستخدم فيها كاميرا زي ما قلنا بس بنحسب ال signal or the intensity of signal that related to the release of hydrogen ions faster and cheaper. لكن مشكلتها difficult to identify identical bases and also difficult to decode repeated sequences. Identical bases difficult to be identified by this method and also repeated sequences difficult to be identified by this method. نجي الميثود الثالثة اللي هي sequencing by ligation or also called solid methods. It's enzymatic methods. Use DNA ligase. First, PCR will be used to amplify the adapter and which will be joined to the target sequence. The adapter after that will be joined to the target sequence. هنشوف هنا عندنا الادابتر عندنا هنا التارجت سيكونس بالرمادي بترتبط مع الادابتر بيكون عندنا كمان البرايمر اللي هو حيبدأ منه الانزيم. طيب في البرايمر هنا بيكون عنده فوسفات at the end of the primer. بعد كده بيكون عندنا بروبس. كل بروب بتكون بتحتوي على 1 2 3 4 5 6 7 8 bases or nucleotides. أول 2 اللي هم في الحالة دي شايفينهم بالأحمر they are complementary to the template strand. كيف؟ لأنه هنا احنا عارفين البيز البيد
سوري الادابتر اللي احنا ضايفينه ان احنا عارفين the first base is always T. فعلى هذا الأساس نحن بنحضر البروبس. بيكون قلنا the first nucleotides بيكونوا they have the ability to bind to complementary to the targeted sequence. أما باقي البيزز بتكون universal. They have the ability to bind لكن they have the ability to bind to all bases or nucleotides and specifically يعني ما زي في ال A مع ال T وال C مع ال G. لا هم bases مختلفة تماما وعندهم القابلية إنه يرتبطوا مع كل النيوكليوتايدز. فبس مهمتهم إنه يثبتوا لنا ال fluorescent end to the target sequence until the system will detect the fluorescent light and then will add the next probe. هنشوف كيف بيحصل في الصورة الجاية أعتقد أحسن. أيوة في دي يعني بيجي بروب الأول يرتبط زي ما شايفين يكون عنده complementary base. أما البيزز الثانية هي نوعيات تانية من البيز لكن عندها القابلية إنها ترتبط لكن في الأخير بتنفصل. زي ما نشوف بيحصل كليف بعد ما يرتبط الجزء اللي هو الخمسة بيزز الأولى ترتبط بعد كده بيحصل كليف للثلاثة بيزز الأخيرة والسيستم will detect الإشارة دي اللي هي fluorescent light will be detected and so on. بعد كده بتجي البروب اللي بعده بيرتبط وهكذا وهكذا. لكن نكون عارفين إنه في الثلاثة بيزز اللي هم universal bases بتكون موجودة. تمام يعني إحنا بنكون في الحالة دي عرفنا من كل 5 bases بنعرف 2. we will identify 2 nucleotides from each 5 لأنه الثلاثة تحت دين إحنا ما عارفينهم. فمن كل 5 بنعرف 2، من كل 5 بنعرف 2 وهكذا. زي ما نشوف هنا لما العملية تتم بيكون شكله كده من كل 5 بنعرف أو بنحدد 2. تمام. طيب عشان المشكلة دي إنه إحنا من كل 5 بنحدد 2 بس، فعشان كده إحنا لازم نعمل 5 time repeating for the process بتدعاد 5 مرات. كل مرات بيقللوا البرايمر. زي ما شايفين البرايمر الأول n equal n، البرايمر الثاني n minus 1 n minus 2 وهكذا. ليه؟ عشان كل مرة بنحذف نيوكليوتايد عشان نقلل الريشيو اللي هو بيكون في النص ميسنج ده اللي هم الثلاثة ديل عشان نقللهم. وعشان كده كل مرة بنحذف نيوكليوتايد من هنا. طيب واللايت عملية compare the intensity or the color of the light to the bases دي تسمى dye base coloring system. dye base coloring system ليه؟ لأنه كل light بيكون corresponding to certain set of pair. يعني بالنسبة للبلو ممكن يكون A و AA أو ممكن يكون CC أو G أو TT وهكذا. والأخضر يكون ACC AGT TG وهكذا. فهي زي ما قلنا السيستم ده of DNA sequencing called dye base coloring system. ففي الأخير كل الريزلت اللي احنا بتجينا from the 5 runs 5 times repeating the process 5 times. بعد كده from by using the dye base coloring system we can measure the sequence of the DNA template. زي ما شايفين هنا in the light color of the light we can get the sequence of the template. ده كله شرح للكلام اللي قلناه ده. عشان ما نعيد هنمشي للميثود الأخيرة اللي هي اسمها Illumina methods. هي reversible termination. دي ممكن نقارنها بالميثود الأولى اللي هنا قلنا بنضيف terminators بتوقف لنا عملية ال addition of new bases. لكن في الميثود دي بيكون في
كل بيز هو نفسه بيكون محتوي على terminator. يعني البيزز will be added separately. بعد كده بيجيف termination، عملية الاديشن بتجيف لحد ما تتقري الإشارة، وبعد كده بيضيف إضافة بيزز تاني. هنشوف في الصورة كيف يحصل الكلام ده. أول حاجة قبل ما نشوف عملية إضافة البيزز لازم نعرف إنه ابتداء بيكون عندنا ال DNA fragments، بعد كده بنضيف لها adapters. الادابترز بيكون complementary ل برايمرز بتكون موجودة في لوح يسمى الفلو سيل، اللي بتحصل فيه عملية السيكونسينج. الفلو سيل بيكون مربوط أو موصول ب PCR. بعد كده الفراجمنتس will bend to the primers، وبيجي ال PCR بيعمل لهم extension or amplification. وبعد كده بيحصل dissociation، يعني من كل strand بتكون لنا 2 strand، ولحد ما نوصل ل clusters. دي تسمى cluster amplification، يعني عملية amplification by clustering. تمام. بعد كده بتجي عملية sequencing. زي ما قلنا بيجي كله بيز بيرتبط، كله بيز بيكون عنده مربوط بفلوريسنت labeling، بيكون كمان عنده color will be detected by the system laser system، وكل color بيشير لنا ل نيوكليوتايد معين. كل لون بيشير لنا ل نيوكليوتايد معين، ومنها بنقدر عن طريق السيجنال سكانينج بنقدر نحسب السيكونس. هنشوف كيف هنا. اوكي، نبدأ بهنا. بيرتبط first set of primers will be extended by one base، يعني بنضيف البيز، مجموعة من البيزز هنضيفهم. the base that is complementary to the sequence targeted sequence بيرتبط، والعملية بتجيف ليه؟ لأنه كل بيز فيه terminator. ليه تسمى reversible terminator؟ لأنه العملية ممكن تستمر، ما زي الميثود الأولى اللي تكلمنا عنها، لا ساجنر ميثود أو التشين terminator ميثود. اللي هناك لما يحصل termination خلاص الستراند دي بتنفصل وبتبدأ ستراند جديد. هنا لا، بيحصل استمرار to the building at the same strand. the building will continue at the same strand. تمام. الاف هنا تشير للفلوريسنت مولكيول اللي هو مرتبط مع النيوكليوتايد. فكل ما النيوكليوتايد يرتبط، النيوكليوتايد اللي ما مرتبطة بيحصل لها washed away. تمام، بيحصل لها washing، وخلاص دي بتكون ما متوافقة مع السيكونس. المتوافقة فقط اللي هي بترتبط، وزي ما قلنا كل ما ترتبط بتدينا إشارة بنقدر نعرف اللي ارتبطوا ديل ارتبطوا مع شنو. لأن احنا اوريدي عارفين انهم البروبس دي احنا عارفين انهم هم نيوكليوتايدز، يعني مثلا هم ايه، فإذا ارتبطوا معنا ارتبط مع التي، فخلاص كده الإشارة بتجينا انه الايه ارتبط، فبنعرف انه الحرف الأول تي، وهكذا. طيب بعد كده الفلوريسنت branch will be removed، بيجي بعده بيرتبط second set of probes، وهكذا بناخد الريدنج. وبعد كده الفلوريسنت molecule will be removed، وبعد كده the third set will be also bind and so on. فكله color بيشير لنا ليه زي ما قلنا حرف معين. هي نفس العملية. laser system will detect the light. From the light we can get the sequence. زي ما قلنا كل الميثود دي تقريبا they have the same principle، بس مختلفين مع اختلافات معينة. فإذا تفهمت الميثودز الأولى اللي هي البيزكس ميثودز، الباقيين كلهم بيتفهموا. وهنا الكلام كله اللي قلناه ده تكرار له كده المحاضرة بتكون انتهت. والسلام عليكم.